السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه كويزين الهام. اليوم ان شاء الله غنديرو السوشي. غندوزو الاول مرحله هو ديال الرز. ندوزو المقادير ديال التوجه ديال الرز. عندي هنا 700 غرام ديال الرز اللي حبيبات ديالو صغار، وهو بيض ماشي الصفر كما كتشوفوا. الحبيبات ديالو صغار واللون ديالو بيض ابيض. و700 مليلتر ديال الماء، نص معلقه ديال الملحه، 70 غرام ديال السكر حبيبات ولا سكر سنيده، 125 غرام ديال الخل الارز. كيتباع في اي محل مشيتو ليه. كاين في البلاصه فين كيكون صلصه الصوجا، وكاين خل الارز. 125 غرام مليلتر، عفوا 125 مليلتر ديال خل الارز. غندوزو للطريقه. اول شيء غنديرها هو غناخذ الرز كما كيبان لكم، الحبيبه ديالو صغار. غناخذ الرز غنغسلو تحت الروبيني غنغسلو على الاقل 7 8 المرات. غنغسلو مزيان بالماء، غنصفي هذاك الماء عاوتاني نغسلو، مهم 7 حتى 8 المرات. عاد غنخليه يرتاح واحد 10 دقائق يستقطر مزيان من هذاك الماء اللي كيكون فيه، باش نديرو يطيب مع 700 مليلتر ديال الماء. من بعد ما غسلنا الرز ديالنا مزيان غسلته انا 8 المرات وخليته يستقطر 10 دقائق 15 دقيقه، كيولي ليا على هذا الشكل. غنديرو في الطنجره هكا، وغنزيد عليه 700 مليلتر ديال الماء. يعني كنا قلنا عندنا 700 مليلتر ديال الماء و700 غرام ديال الرز، وعندي نص معلقه ديال الملحه. غنزيدها عليهم وغنخلي هذا الشيء كلشي يطيب. في الاول غندير ليه العافيه مجهده، ملي غيبدا يغلى ليا الماء غنقص العافيه يعني متوسطه، غنخليه حتى يشرب ليا كاع هذاك الماء اللي فيه، ونتلاقاو باش نشوفوا التتمه ديال الوصفه ان شاء الله. من بعد ما كيطيب ليا الرز هانتوما كينشف تماما من الماء، ما كيبقاش فيه الماء. دابا غنجيب نحيدو ونحطو في التفصيل. دابا غنضيف ليهم السكر 70 غرام كنا قلنا، والخل ديال الارز، وغنخلط مزيان هاد العناصر. ما نعجنوش، ما نوردش عليه باش يعجن، يعني نعجنو بالمعلقه. وقبل ما نخدمو به خاصنا الرز ديالنا يبرد لينا مزيان. يبرد ماشي يعني اننا نجيو ندخلوه في الثلاجه، الا جينا دخلنا في الثلاجه غينشف لينا، ما يبقاش صالح سميتو العماره ديال السوشي. خاصنا غير هكا وحنا كنبردو فيه شويه بشويه. غنبردو مزيان ونتلاقاو باش نشوفوا المقادير ديال العماره ان شاء الله. بالنسبه للعماره عندي هنا خيار قطعته الى شرائح هكا طوال. عندي السومو ولا السلمون حتى هو قطعته الى قطع هكا طوال. وعندي مايونيز، عندي ليزالك ورق ليزالك ولا طحالب عفوا. وعندي هنا سوريمي عيسيات سوريمي. وعندي هنا تورتيه ديال البيض ولا اومليت. وعندي الحصيره
اللي غنلف بها السوشي ديالي على هذا الشكل. غندوزو للطريقه. بالنسبه للشكل الاول نجيبو الورقه هكا، نفزقو يدينا مزيان في الماء، وناخدو كميه ديال الروز على هذا الشكل ونوزعوها. هكا، ونخلي ديما هذاك واحد شويه لقدام باش تلصق ليا الورقه ديالي ديال الطحالب. ونحاول ندير كوش ما غليظاش بزاف باش ما تجينيش السوشي ديالي غليظه. على هذا الشكل. غنجيب السومو، طريفات ديال السومو، على هذا الشكل. نزيد معاه الخيار، هكا، والسوريمي، ودابا غنجي باش نلوي غنجي ونهبطو عليها ونضغط مزيان ونعاود نحيد ونزيد. وانا غادا كنزير نجبد طابيه هكا، ونقلب الطابيه من جهه اخرى كما كتشوفوا، وانا كنرجع ولكن راه كنزير في نفس الوقت حتى كنتحصل على السوشي ديالي على هذا الشكل. دابا غنجي باش نقطعو. غنجيب الموس غنفزكو في الماء، ضروري خاص يتفزك في الماء باش ما يلصقش لينا في السوشي. غنقطع في الوسط هكا، على هذا الشكل كما كتشوفوا. ونجيب دابا باش نقطع هانتوما كنتحصل على لي سوشي على هذا الشكل. نكمل التقطاع ديالي على هذا الشكل باش نمشيو للشكل الثاني. بالنسبه للشكل الثاني عندي هنا ورقه كامله، غنفزق يديا كما العاده، ناخذ الكميه ديال الروز
نجي باش هاد النوع هذا كيكون كبير، على هذا الشكل. نجيب الورقه اخرى نحطو عليها هكا الروز، ودابا غتكون شويه سميتو رقيقه ماشي بحال هذيك اللي درنا لتحت. نحاولو نزيدو شويه من هاد الجهه. هكا دابا غنجيب البيض نزيد مازال واحد الطريفه هنا وهي مزيان على هذا الشكل. نجيب السوريمي هكا، الخيار والسومو ولا السلمون على هذا الشكل هذا، ونديرو واحد شويه ديال مايونيز، غير شويه ماشي بزاف. على هذا الشكل نكحزو هكا. دابا غنجيو باش نلفو العماره هكا ونضغطو مزيان نعاودو واحد المره نجبدو ونضغطو على هذا الشكل. وندورو نتمنى ان الطريقه تكون باينه وواضحه. هانتوما كيفاش كيجي، هذا كيجي كبير نجيو باش نقطعو ديما في الوسط في الاول.
كيجينا العمره ديالو على هذا الشكل. نقادوهم باش نجيبو القناتي مزيان. وكيكونوا لينا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. ومن بعد ما كنسالي لي سوشي ديالي كنتحصل عليهم على هذا الشكل هذا. هادو هما الكبار اللي فيهم جوج ديال لي فوي، جوج ديال الورقات ديال الطحالب، وهادو اللي فيهم ورقه واحده. كنتمنى من كل قلبي تجربوا هاد الوصفه لان كتجي بنينه بنينه بحال تماما اللي كناخذوا من الزنقه، وكديريها انت في الدار كتعرفي شنو درتي وشنو ما درتيش. وكنتمنى ان هذا الفيديو يكون خفيف وظريف عليكم. الا كان عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش بلي لايكات ديالكم واشتركوا في القناه الا مازال ما مشتركينش، ضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. وعلى فكره انني درت لكم جوج اشكال ديال لي سوشي، الا لقيت ان عليه الطلب بزاف يعني وصلتوا واحد العدد كبير ديال جيم، غنعرف بلي ان راه عجبكم وغنزيد ندير لكم اشكال اخرين ان شاء الله. وشكرا لكم، فرصه اخرى ان شاء الله.